غادا نحضر معكم هاد les côtelettes ديال الدجاج اللي كينفعوا بزاف مع الوليدات الصغار، وخصوصا في هاد الصيف. ما عليكم الا تحيدوا العكز وتنوضوا تحضروهم لوليداتكم. بالنسبة لصدر الدجاج كنطحنوه عند الجزار باش كنسهل عليه المأموريه. مثلا خديت كيلو ديال كفته ديال صدر الدجاج، كنزيد معاها ملعقة كبيرة ديال الزبدة حيوانية، عصير نصف حامضه، نصف ملعقة ديال الابزار، نصف ملعقة ديال الثومه غبرة، والملح حسب الذوق. كناخذ داكشي كامل كنعجنو مزيان البنات، وكناخذ واحد الصينية كنفرش عليها ورق الطبخ وكن presser داك الكفتة كامله، يعني كتكون ملسه، تكون طبقه وحده. كندخلها المجمد حتى كتجمد، وكناخذ ديك الساعة تقطعها دائريه، ولا ممكن لينا نقطعهم بالموس على شكل مستطيل، مربع، اللي بغينا، وكندوزوهم في الدقيق كيف ما كتشوفوا بحال هكا كاملين حتى كنساليوهم. وعاد عاوتاني كندوزو المرحلة الثانيه، كندوزوهم في البيض، يعني يد كدوزنا في البيض ويد كتهز من la chapelure. بالنسبة la chapelure البنات، هنا انا ما استعملتش la chapelure، استعملت رقائق الذرة corn flakes اللي كنستعملو مع الحليب، كتجي بنينه وحتى المنظر كيجي زوين. بالنسبة للبقايا ديال الدجاج اللي كتبقى ليا، ديك الكفتة ديال الدجاج ما كنعاودش نجمعها، ولكن كنديرهم croquettes وكندوزهم حتى هما في نفس المرحلة ديال الدقيق، البيض و la chapelure. وهانتوما كما كتشوفوا من بعد ما كيجمدوا كاملين كنجمعهم. هنا البنات درتهم على شكل اصابع ولا مستطيلات، حتى هما كنقليهم يا اما في الزيت يا اما كندخلهم في الفران البنات، كنرشهم بالزيت ولا في ال air.